احتفالية بين مساندين لعمل الحكومة وداعين إلى إنقاذ الثورة من الزيغ عن مسارها. والله جيت في مسيرة هذيا أني مش نساند الحكومة هذيا ونشد على يديها، خاطر ناس تحب تخدم تونس بالحق. بالنسبة للحكومة كونها ما نظمت حتى شيء اليوم، اللي هي نتصورها متخوفة من ردة فعل الشعب. حتى التنظيم كان غلط، معناها كان ستر ربي كان تكون فما تصادمات ما بين، خاطر برشا عبيد متخلفة في الآراء. حتى الأمن ما حاولش يتدخل في حتى ما بينات معناها الاحزاب ولا حاجه باش يفض، معناها كانت تصير مشاكل كان باش تقول اكثر من هكا، فهمت؟ واحد من الناس شباب بطال كما تشوفوا، كانوا البطاله في تونس 500,000، تو اصبحوا قرابه المليون بطال، يعني الظروف الاجتماعيه مازالت ما تحسنتش. في اول عيد للثوره اختلفت ردود الفعل فاختار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا البارح بات تونس كيف تونس الكل باش نحتفل بذكرى 14 جانفي. عرضتني قناة الوطنية وسألوني قالوا لي شنو تطلعاتك بعد مرور عام على الثورة. قلت لهم اللي احنا انتخبنا حكومة شرعية اللي تمثلنا، واللي الحكومة هذه بتنتظر فيها عدة صعوبات، وهي قاعدة تقوم بعدة إصلاحات على مستوى الأمني في الإعلام وفي القضاء وفي التعليم. قلت لهم من الصعوبات هذيا عملوا على سبيل المثال عملوا كان فما 500,000 بطال، السنة أصبح هناك مليون بطال اللي أنا منهم، وظروف اجتماعية مترادية، لكن هذا الكل مش باش يتصلح في ليلة ونهار، لذلك يلزمنا نصبروا عليها نعطيوها الفرصة. هما قصوا من كلامي في الأول وقصوا في الآخر وعداوا اللي يحبوا عليه هما. أنا حبيت نبعث الميساج هذا باش نبين حقيقة الكلام اللي قلته، وباش الناس اللي تسجل مع تونس ياخذوا حيطتهم ويردوا بالهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.